يعني ما بدك تقلي ليش تخانقتوا؟ أبو جودت ما بدي اوجع لك راسك، القصة فصلت ولا لها فكاهة ولا نماذية. ايوه قلت لي القصة فصلت، وقلت لي لا لها فكاهة ولا نماذية. ايه نعم، لا لها فكاهة ولا نماذية، والقصة فصلت. عزو لا تكون مفكر حالك مسنود. اسمع، انا وجودت وبتعرفني، انا بحبسك. الي رعبتني والله. ايش كان تقدر تحبسني؟ شرف احبسني. ايش كان بقدر؟ بقدر احبسني. شو يعني؟ مو فارقة معك؟ لا والله مو فارقة معي. مين اللي داعمك؟ انا مالي غير الله، لا اله الا الله، لا اله الا الله. بس فهمني، مين اللي جاب لك العفو؟ روح روح اسأل. والله إذا كان بدك تعرف روح اسأل، يعني روح على السرايا اسأل، أنو روح اسأل. ليك لك بجودات الدنيا صيام وانا طقطقة جوزة حلي. ايش كان بدك تحبسني؟ شرف احبسني، اذا ما بدك تحبسني خليني اتيسر، لانه هلا القصة فصلت معي. وانا كمان فصلت، معناتها سلام.